السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جمعة، والصلاة على محمد وآل محمد. جمعة مباركة إن شاء الله علينا وعلى أمة محمد. اخوان، راح اسولف لكم هاي المعجزة صارت. هذا الكلب، تكرمون، هذا الكلب قبل 8 ايام 7 ايام، هذا الكلب باعينه وهاي رجليه ضربه. وما حاجة، انا عسكري، هذا سلاحي، ما حاجة يعني واحد يريد يثق ولا ما يثق، بس اقول شوفوا المعجزات، الله سبحانه وتعالى والنعمة بالله. والله ثقوا بالقرآن. قبل 6 ايام 7 ايام هيك، هذا الكلب ساعة 5:30 6 ينقطع هذا الشارع، هذا الدولي، هذا 6 ينقطع، هاي عكاشات على سوريا ينقطع. ف الكلاب هدن على ذيك الصفحة، هذا واحد منهن ذاك من هدن يحرسن هن هنا، يعني شوية ذكيات ويعرفون يحرسن. من هدن هذا هد بالاخير، هذا اخير هد. من طلع مو هذا السايد، ذاك اللي بصفة، وين ذاك اللي يبين على كيف ذيك القطعة البيضة. اجت تريلا ما لحق خطيه ابو التريلا، ساعة 5:30 6 ينسد الطريق. فضرب ضرب هذا الحيوان. وين ضربه؟ اجت الضربة بوجهه، بهاي عينه وبهاي رجله وذيك شوية. فمن ضرب بوجهه حلقة وخشمه قام يذب دم، قام ينزف. فشنو وقفت عليه، مات بمكانه. من مات بمكانه يعني ما بقيت انا باوع عليه بنص التبليط، بقى مو هذا السايد ذاك السايد، بقى قلت هذا مات انتهى، يعني شو اسوي له بعد، ماكو لا حول ولا قوة. فانا شوية والله تألمت عليه بالقران، ضجت كلش، ضجت عليه. شفته شلون هد وهذا وحراسات وفايدنا جاي يحرسنا، ثقوا بالقران، حراسة فول هو وظني بعد 2 وياه 3، وهذا الرابع 3 وهذا رابعهن. فشوية يفتهمن هن هنا ذكيات، هم مربينهن ونعطيهن اكل ومي. فمن شفته مات قام ينزف وهذا، قلت سبحان الله، يعني الله سبحانه وتعالى يحيي العظام وهي رميم. سلامة الله غات، يحيي العظام وهي رميم. يعني معقولة هذا خطيه هيك بيني وبين روحي انا اسولف، الله شاهد بالقران، بيني وبين روحي قلت هذا خطيه وهو صغير ربي وكبر وصار هيك مرحلة وبعدين يندعم يموت. قلت سبحان الله، الحيوانات والبشر نفس الشيء، نفس هذا الوفاة، لو يندعم لو حادث نفس الشيء. فقلت الله سبحانه وتعالى يحيي العظام وهي رميم، يعني مو شوية عند الله اذا هذا عدله الله سبحانه وتعالى، بلكت الله وعلي واهل البيت وهذا يصير زين خطيه وحارسنا واكل. ضجت عليه، ضجت يوم كامل بالقران انا ما نايم افكر به، والله ما اكلت من شفته شلون تعذب، شفته شلون تعذب وشلون وقع وهذا. اي اليوم جمعه، والله ثقوا مالكم يمين عليه. وحق الحسين والله بالقران بالقران بالفرقان وجلاله الله، اليوم جمعه اسمع شيء يستنجد. شنو هذا يستنجد؟ يعوي هيجي يعني تعبان قوة. باوعت نفس المكان هيجي صوت من هناك يجي، رحت باوعت قلت هذا يشيل راسه ويعوي هيج. قلت شنو هاي سبحان الله، شوف لقة الحيوانات. قلت ايابا هذا الكلب الثاني اندعم، انا حسبالي ذنيش عندنا 3 وهذا الرابع اللي اندعم، حسبالي غير واحد اندعم. لما اجي اباوع الزين على ذني 3، هذا الرابع، باوعت هيج قلت هذا عدل ما معقولة. قلت سبحان الله اذا هيجي، ورحت واذا القاه والله باوع عليه هيجي ويريد بس واحد يعينه، يريد يجي من ذيك الصفحة على هاي الصفحة. فجبته من ذيك الصفحة، قام هو ما قدر وقعد، وجبته بهاي الصفحة جريته. جبته من ذيك الصفحة وبهاي الصفحة حطيته اكل وطيته مي شربته، هذا هو طيته مي شربته. فاليوم اذا صار عندي مجال اخذه هناك ببطانيه اوديه وان شاء الله ادارية. فشوف سبحان الله سبحانه وتعالى، الله سبحانه وتعالى هذا البطل اللي ما عاجبكم، هذا مو ضربته برجلي، الله عنده علم بيه ايش قد يتحرك، كم سنتيم، كم متر، الله كل شيء يعرف سبحانه وتعالى، والنعمة بالله. فهي الدنيا ما تدوم الواحد، بس شوف الله لطف الله سبحانه وتعالى، يعني معجزة والله معجزة بالقرآن. أنا بيدي أخذته ميت، حركته هذا، وبنفس اليوم كل ساعة أرجع له، قلت بلكت بيروح وميت منتهي، فسحبته من التبليط وشمرته. يعني صار له اليوم يمكن اليوم السابع الثامن ما أعرف. اليوم جمعة، واللهم صل على محمد وآل محمد. ثق بالقرآن وأنا عسكري، هاي لا نطلع شكلي وما مالكم يمين عليه، لا وحق الحسين. فشوفوا من المعجزات مال الله سبحانه وتعالى، فالله كل شيء يعرف، كل شيء يدري، الباقي البلد والسوى كل شيء، كل شيء الله يعرف، والنعمة بالله. رحم الله والديكم وتعذرونا، واللي يريد يثق والما يثق اكو الله موجود، والنعمة بالله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. راح صحراء هنا حتى مي ماكو.